لا تشكو للناس جرحا أنت صاحبه، لا يؤلم الجرح إلا من به ألم. أنا مهرتي جرحي، سفر عمري طويل، أعثر ورد أنهار أضعف مستحيل، زمني يعاندني ويخطف ما أريد، حزني كسر ظهري قيدني بحديد، أوقع وأصيح الله، أوقع وأصيح الله، أوقع وأصيح الله، وأبدأ من جديد. يا شاكنا تشتكي، الله كريم الله، الشكوى لغير الله مهدلنا، بصبرك وبسهرك ما يبقى نفس الحال. جرحك غطا وفراش، جرحك غطا وفراش، جرحك غطا وفراش، جرحك غطا وفراش، دور لعيلتك دوا، دور لعيلتك دوا، ما من دوا ببلاش بلاش بلاش. يا روحي أصعب سفر، سفر بلا أمان، من جرحك اصنع أمل، قدرك تظل رحال. يا ربي عين البشر مرات يحمل قهر ما تحمل الجبال. يمه كمال، كمولي، حبيب، تقعد امي، اقعد، تجاوبني يا امي، شبيك؟ تقعد، انت ما بيك شي، تقعد تقعد يا عيني، تقعد، شبيك؟ زين هسه مو زين؟ شو بدي اشوفك؟ لا الحمد لله، صلوات على النبي، شوية احسن صرت مو؟ هاي الشوربة خلصت، الله يساعدك كمولي. هلا. يلا اقعد يمه حتى تدفي شوية صدرك. عشان ايش بيها يا يمه؟ والله كل شيء ما بيها. شلون كل شيء ما بيك؟ شو صدرك صاير خرخاشه؟ الله لا يرضى عليك سامي عن هالدقه الفطيره هذه. لا هو ما بي شيء، بس يحب يتدلع علينا. هلا وكمولي. هلا. شلونك حبيبي؟ يمه جبت الدواء؟ اي جبت الدواء. عندك التهاب رئوي وتحتاج الى antibiotic، لكن هسه اشرب شوي هاي الشوربة بلكي تشد حيلك. هاك ما اشرب. شوية الخاطر. جيبيها جيبيها شربي. يلا كمال، لعد ما شلون اقدر والله، تصير زين؟ ما اقدر، كل شيء ما بيها والله. شو لا ابد كل شيء ما بيك. الساعة؟ هاي الساعة شوف. هاي شنو الشباب وين؟ هاي جرس، انا نازله افتح الباب. سامي هذاك هو مثل الصل، وصلاح اجى ابو جره من ابنه وداه بالسيارة. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. السلام السلام كمولي. هاي تلوى ورده ريح ريح كمولي، شلون غير العافية؟ الحمد لله السلامة. شلونك خالم كمال؟ شلونك خالم كمال؟ هلا يمه هلا. هلا بيك. كمولي حبيبي، شفت ابو فخري المضمد قال بعد شوي يجي يضربك ابره. ابره؟ الله يخليه فوزي، كل شيء ولا ابره. ليش يا يمه؟ الابره زينة على مودك. ليش يا سامي؟ ليش هيك سويت بحالي وبحال ابني؟ ليش؟ خاله شكو؟ ترى انا قدها خاله وداعتك كمال وقعت لك فد عقد، بس لو تدري وين. الله لا عقد لك ان شاء الله على هالدقه هذه. اشكرك خاله. خاله ام كمال، هالمرة حفلتنا بالقاع، لا بيها سبح ولا بيها واحد يخجلنا ويغرق بالجيش. كافي كافي. وين الحفلة؟ الحفلة صارت بالمدرسة الاصلاحية. وين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. سامي، كل يعني مكتوب لي أشوفك؟ ليش يابا؟ ليش؟ طنطلاني شنو؟ اي طنطن، هو الطنطن من يشوفك بعد ما يطلع راسه. سامي، ترى كمال عزيز علينا، وانت حفلاتك دائما تودي كمال الداهيه. اي والله. يا سامي، يعني أنا عزيز أهلي. لا شلون؟ عيني هالمرة ما دام صار الشغلة بيها نهي، اذا الشغلة لاصت، اني اروح. امشي اخوي امشي. تعال. امشي. لا دعفي، لا دعفي. على عبدك، تعال يلا اقعد. دعفي صحيح؟ شفتوا اغاتي؟ والنبي لنكيد العباد وين والله. تسوي يا صديقك؟ سامي خوش ولد. ابو رديف موجد شي بالشركة ما لنا علم بيه. اكيد، وهسه راح نشوف تحت سمعنا وتحت بصرنا راح تصير هواية مشاكل، بس احنا لازم نستعجل على تصريف الامور. المشكلة ابويا ساكت، والمحامي ما ينطي جواب، وبيت رديف ترى اكيد يعرفون شيء لكن ساكتين. اكيد، ولذلك استعجلوا حتى يلحقون يقتسمون الحصة. هم متاكدين الوالد ضام فد شيء. يا رب الله، تدرين حلمي اشوفك تكبرين اكثر واكثر وتحققين نجاحي من العالم، بس بنفس الوقت خايف هذا النجاح ياخذك من عندي. مستحيل حبيبي، أنت موجود هنا بداخلي، وأي نجاح يتحقق لي من خلالك أنت ووجودك أنت. اطمئن، ماكو أي ظروف ولا أي مسافات تبعدني عنك. والله يا محي انت ثولتني ولا افتهمت كلمة. الشيء اللي لازم تعرفيه، هذا الهرم اللي اسمه المعامل الشرقية للمنسوجات ترى من عرق هذا الجبين والمساهمين وياكم. اي بس لا تنسين، ترى ابو نماء مات مطلوب، يعني ما عنده فلوس زايدة يامنها لفلان وفلتان حتى يستثمرها. العلم علمك، ذاك ابوك روح اساله. كل الشواهد تقول اكو لعبه بالقضية، والا رديف وابوه يركضون ورا نماء ليش؟ رديف رايت بتنا من زمان. اي، وامه وابوه يقولوا له عافية، مو لوجه الله، اكو سر بالقضية، وهذا السر اذا بيه تتقسم فلوسنا على فلان وفلتان، على العريس والعروس، ترى احنا نعرف شلون نصير عظم غصة. مرحبا عيني. استاذ نجم طلع موجود جوا. جوا؟ استاذ نجم مرحبا. اهلا وسهلا. هاي القصائد اللي حضرتك شجعتني على كتابتها، كتبتها وعدتها 5 مرات. والمطلوب؟ استاذ نجم وحضرتك قلت تدرسوها وتشوفوها تنسبوها لملحن او مطرب، بعدين قسم الموسيقى يقول يشوفوها الاساتذة ويعطوها الملحن، بس انا استاذ نجم اقول لو يقدموها هنا بالمعهد، طلبة المعهد على الاقل. انا حكيت لك ويا استاذ خيري ورئيس الفرقة الموسيقية.